لا تفكر في ربيع عربنا، ربيع الغبنة، ربيع غرقت فيه مركبنا. هذا شاعر شعبي باش يجينا من الجنوب، من دوز، لأول مرة باش تتفرجوا فيه وباش تستمتعوا اليوم مع الشاعر علي الأسود المرزوقي. السلام عليكم. أهلا أستاذ. سي علي، مرحبا بيك، منورنا. الله ينور. سي علي، الجمهور يحب يسألك. نعم. سي علي، الشلاغم اللي عندك أكثر من الشعر اللي عندي. لكن يظهر أنه يعجبه يعني. يعجب باهي. هذوم اللي يقولوا شلاغم يقف عليهم الطير. لا، الصقر. الصقر. أما الطير يقف حتى على في الأشعار. مرحبا بك. أهلا بك. من أشهر شعراء الجنوب، اليوم باش نتعرفوا عليك، أنت شاعرنا من دوز. نعم. عشت أول أياماتك في المهرج في هولندا، في المهجر في هولندا في السبعينات. نعم. في هولندا، باش مشهورة هولندا؟ مشهورة بالزهور. لا، مشهورة بحاجة تبدأ بالزاء أما مش زهور. به قصايدك كانت حول المهجر في الثمانينات، رجعت لتونس وخدمت هكا الزبدة. الزبدة، voilà، زبدة هولندا وجبن هولندا. donc أنا ما عفوا، أنا ما أحبش نحكي على الأكل بكل. légumes. وإن كان ضروري. أي. لكن نحكي على الورد. الورد. فهولندا مشهورة بالزهور، مشهورة بالزبدة، ومشهورة بصنع السفن. بصنع السفن. نعم. أي. تفضل. donc انت تعرفت بكتاباتك الغزيره، الشعر نتاعك ولا يمثل الجنوب، وانت انسان قومي عربي، معناتها الشعر نتاعك كان في اهم الاحداث الكبيره اللي تعديت بالعالم العربي من نكسه وانت طالع معناتها. الى نكسه، الى نكسه. من نكسه الى نكسه، لكن هو القصيده تو اللي دارت في الفيسبوك، لا تفكر في ربيع عربنا، ربيع الغبنا، ربيع غرقت فيه مركبنا، معناتها قصيده هجاء للربيع العربي. لا، رفض للربيع العربي. رفض. لأن الاسم أول منين هو الياسمين والربيع، هذه أسماء الناتو، كل حلف الناتو هو اللي يبعث في الأسماء ويبعث في الناس، ويبعث في الناس اللي فجروا الأمة العربية. أنت تحكي هنا على معناتها فما مقسمة زوز، فما تونس ومصر حاجات سلمية، وفما ليبيا وسوريا حاجات، وسوريا حاجات فيها الناتو فيها. لا، بشوي بشوي، ما فيش، هو يكفي انك يقصوا الشرايين والاوتاد والاكتاف، مش قضية تونس ومصر تو يوصلهم الدور. معناتها تو القوميين الكل ضد. لا، مش الكل، في قوميين ناتو، في اللي قوميين تحالفوا مع الناتو، اما أنا ليس قومي فقط. أي. انا قومي عربي وحدوي. وحدوي. ثوري. من المحيط. حتى شالوم يقول لك انا قومي، بما انه يسكن في الوطن العربي ويتكلم العربي يقول لك انا قومي. وظهر الان ان القوميين تحالفوا مع الناتو. به. نعم. نحب قبل ما نحكيو نسمعوها هذه القصيدة الشهيرة لأيمة هذه. نعم. لا تفكر في ربيع عربنا، ربيع الغبنة. نسمعوا مع بعضنا الشاعر علي الأسود المرزوق. لا يفوتني أن أحيي الحضور وأحييكم على هذه اللفتة الثقافية الإعلامية الجيدة، بارك الله فيكم. وكما أحيي الحضور وأحيي المشاهدين والمستمعين الطيبين فقط. الطيبين، voilà. نعرف واحد مش طيب تنبز توا يتفرج فينا. وفي ودي يعني. هذا علاش قلت يعني. لا تفكر في ربيع عربنا، ربيع الغبنة، ربيع غرقت فيه مراكبنا. لا تفكر، لا تفكر في ربيع الهم، ربيع الدم، ربيع أمطار صبت سم، ربيع يندب ويحمم ومعطبنا، بركنا على الأركاب ضربنا، ربيع بدينا فيها غنم من مغربنا، ترقد في الحوض وفي الخبنة، ربيع الشياطين تغشم فيه جربنا، كفرنا بالله وعاقبنا، الله أكبر في وسط الفم بمكايدنا، غير النية ما توردنا، غير النية ما توردنا، الله أكبر في وسط الفم بمكايدنا، غير النية ما توردنا، احنا وردناها أبيار العرجم ما عجبنا، سقانا وعبيناها قربنا، اتف بالروح وبالدم يا مخربنا، وارقص في عرش مصايبنا. اهتف بالروح وبالدم يا مخربنا، وارقص في عرس مصايبنا، الطبالة والغيطة تنم من مغربنا، للمشرق وين حبايبنا، عدونا يذبح ويردم ومجددنا، فوق من الجمر مصهدنا، لا تفكر في ربيع عربنا. لا تفكر في ربيع بلادي له عادي، ربيع الهيبة منا وغادي، ربيع دعوة من جد أجدادي، منها كلبنا على أنواع اللي ياخذ تدربنا، ربيع شعبة تدفر في الوادي بمكذبنا، أي استحقاق مطالبنا، ربيع الأرنب مدفعها جرادي، تيحصدنا بعدنا المهم بعدنا، وحتى القط ايش عملت ترى؟ اركب بجوادي، وحتى القط اركب بجوادي تيلهدنا، معاها الصردوك مهددنا، اتطوفنا بين جاي وغادي وشردنا ما بين الجبان وجبنا، كاذب ديوث ومرمادي في ردايدنا، بدي فارسنا ويلهدنا، ورقة جايبها من غادي. منين من غادي؟ باريس، نيس، je crois. ورقة جايبها من غادي تيساعدنا، من باريس سلام وهدنا، جردان الحقبة والوادي تتكدكدنا، يخلونا هش من الجبنة، سمعنا حي على الجهاد في مراقدنا، بدي العربي يجاهد في عربنا، يذبح ويقول الله أكبر. سمعنا حي على الجهاد في مراقدنا، بدي العربي يجاهد في عربنا، لا تفكر في ربيع الناس، ربيع الباس، ربيع الوسواس الخناس، ربيع حلل في شرب الكاس شربنا وزدنا، عمينا على شور مساربنا، ربيع يدهس فينا الدهاس متقلدنا، من خونة لخونة زيدنا، بدل مفتي زي القرضاوي يعني، بدل مفتي بليس البلاس ترشدنا، على النار الحمراء، على النار الحمراء مصهدنا، بعثات أمة عساس. بعثات أمة عساس على مساجدنا، ولا واجب تيفسدنا، ولا من حمد اللحاس حشاكم، ولا من حمد اللحاس مع مذايبنا، يهودي ناوي تيهودنا، ولاني على جدك خماس يا قصدنا، لولا سيادك ما تلحقنا، يحلك في وسط الراس ثم وعدنا في قتلك ما ثم شهودنا. لا تفكر في ربيع عربنا، لا تفكر في ربيع اليوم، ربيع البوم، ربيع يلعب فيها شلوم، ربيع انبعنا، ربيع انبعنا، ربيع انبعنا برخصتوم، وشرونا الروم يحوزوا فينا جاي وغادي، ربيع رينا فيه المظلوم فسط الوادي ينذبحوا باسم الجهادي، ربيع فيه الجهل دمدوم، الجهل دمدوم صوته صادي يوعظ ويبشر ويقادي، ربيع فيه الفاسق قمقوم يهدي وهادي، جراد وحط على محصادي، ربيع فيه الشامي مهموم يصيح ينادي، جات مراضة من بوهادي، مربع من هو اللي مربع؟ غليون، مربع غليون المحموم الشور مقادي، يخش لتل ابيب وقصادي، وما زال التيار يهوم على لهدادي، بعد ما خرب بغدادي وصلونا بطول السلوم، عليه ركبنا بحقوق الانسان قلبنا. لا تفكر في ربيع عربي. وصلونا بطول السلوم عليه ركبنا بحقوق الإنسان قلبنا، ويبدأ يقسم في المقسوم ويجمدنا، وما عاد البلدان بلدنا. لا تفكر لا ربيع ولا أنا رباع، ماناش في الربيع، بناقص من الربيع وبناقص من المطر، لأن حتى كل مطر لها معنى. لا ربيع ولا أنا رباعة ولا تباعة، ولا أنا من اللي نهابين، ولا حراثة ولا زراعة ولا نزاعة، ولا ينبت فينا الياسمين، ولا كذابة ولا الغلاغة ولا لداغة ولا فجاعة، ولا صفاقة بثنتين ولا صمصارة، لا خذاعة ولا نكاعة ولا برداعة، ولا نسمع للنهابين، ولا أنا مع الناتو فزاعة، النيتو والناتو فزاعة، ولا ركاعة وسمع وطاعة، ولا نرجو رحمة برلين. هاكم خليتوها قاع، الحسوا ولدها، هاكم خليتوها قاع، هاكم خليتوها قاعة، هاكم خليتوها قاعة، يا طماعة يا جلاغة، يا سلاق رباية بيقين مخانب ومقالب وجواعة، يا لداغة يا صلاغة، بعتونا للجلادين، قعد دم حراري نقاعة فوق القاعة، الكيلو بصاعة رصيد يبقى لأيام الدين، ومهما طال، مهما طال الظلم ذراعه لا يرهبنا ولا يهزبنا، التاريخ معبي مكاتبنا، قعد جسمي للناس شفاعة، قعد جسمي للناس شفاعة، ووهبنا وقصايدنا مخطوطة بمياه ذهبنا. لا تفكر في ربيع عربنا. شكرا لعلي الاسود المرزوقي. لا تفكر في ربيع عربنا، اللي هو موقف صعيب برشا. انت ماخو موقف من الثورات العربيه، اما كانك تحكي على معناتها الثورة التونسية ماهيش تابعه المؤامره هذه نتاع الناتو وغيره معناتها، ولا تراها تابعه انت؟ هل انت ماخو موقف من الثورة التونسية زاده، ولا معناتها تحكي اكثر على اللي صار في ليبيا وسوريا؟ انا ماخذ موقف من الحكومة التونسية اللي اول ما كسر الثورة الليبيه، الثورة الحقيقيه، الثورة العربيه، هي الحكومة التونسية بكل الاسلحة اللي صبت في مطار جربه ومطماطه ورماده وبواخر جرجيس وبواخر جربه. وقتاش هذا؟ هذه في بداية خلاء ليبيا، في بداية حكومة خراب. السبسي تحت؟ نعم، حكومة قايد السبسي. ما في بالناش اللي سلاح معناتها مشى باش يضرب ليبيا من تونس. ريحكم ربي انتم، نعم. معناتها سلاح باش يضربوا ليبيا الناتو من تونس، في بالنا ما تعداش. ضربوها، خربوها اكثر من الناتو. معناها هذا امور علمية وانا مستعد يعني نحاسب ونسال على كل حرف من كلامي يعني. كيفاش ضربوها؟ فهمني معناتها. كل الاسلحة اللي ضربت في بالنا ليبيا. تونس رفضت اي معناتها حاجة تتعدى على ترابها باش ما في تضرب الكلام ليبيا. هذا، كل الاسلحة اللي ضربت ليبيا تعدت عن طريق رماده وذهيبه وبالمكشوف، ماهيش مدسوسه. وقالها القائد السبسي، قالوا احنا معاهم معترفين بهم من النهار الاول، اما لتكتيك سياسي. ارجوك، انا ما نحبش ندخل السياسة لاني من السياسي، لكن نحب نحكي الحقيقة اين قصيدتك ما كانت. هذه شنو معناتها؟ بالضبط. أي يعني فهمتني، فهذا هو ضرب ليبيا من تونس، بقطع النظر ثورة او رده او هذا كله خاطيني، اما ضرب ليبيا عن طريق تونس. باهي، انت معروف عليك في الجنوب انك معناتها انت والقذافي عندكم علاقة كبيرة انت. طبعا، لا مش علاقه، هي علاقه عقيده، علاقة لا علاقه. بخلاف اما شخصيا تعرفوا بعضكم. شيء طبيعي، صديقي الله يرحمه رحمه واسعة يعني. انت كنت تدخل ليبيا من غير passeport؟ لا، هو باسبوري يعني الانضباط. اما لا والالتزام. تلمو مرحب بيك يعني. اه، مرحب به، شيء طبيعي، والى الان مرحب به عند اصحابي، اما ما ندخلهاش استنى يعني. اما يكون صديق القائد معمر القذافي اللي كان هو حز من حجيج العالم، تجيه كل الناس وتتمناه كل الناس ويكرم كل الناس ويعاون كل الناس يعني. ولكنه دكتاتور معناتها هذا يقتل في شعبه. اذا لم تكن دكتاتور تكون حاجة اخرى، ممكن تكون جبان او قواد بالتونسيه او تكون كذا، فانا مفضل نكون دكتاتور غير ذيل.